الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله ما شاء الله. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار ما شاء الله ما شاء الله. ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. سبحان الله ما شاء الله. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. سبحان الله سبحان الله. وكل أتوه داخرين. ما شاء الله ما شاء الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. سبحان الله سبحان الله. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. وترى الجبال
الذي أتقن كل شيء صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير إنه خبير بما تفعلون الله من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله